تحياتي لبرج الحوت. معكم موج البحر شمعة أمل. أنا بقول لأنثى الحوت، أنثى الحوت من البنات الجميلة جدا وحنونة وعاطفية، بتحب الحياة، بتقدس الحياة الزوجية، بتحب الأهل والأقارب، مؤمنة بربها كتير، صاحبة مبادئ أصيلة، ما بتحيد عن مبدأها. هي مندفعة للعاطفة كتير لأي إنسان بيكون بحاجة مساعدتها. هي من الناس اللي بتفني حالها من أجل غيرها، محبة، معطاءة، حنونة، تفكر بغيرها أكتر ما بتفكر بحالها. هي من نقطة ضعفها العاطفة، أي إنسان بحاجتها بتضعف قدامه، بس هي من الناس اللي بيبقى حظهم قليل شوي من الأقارب والأصدقاء واللي حواليهم، حظها قليل للأسف. يعني هي ممكن تكون كامل قوتها وكامل عطائها، بس بيكون بدون حظ للأسف. يعني بتتميز، هي ميزتها الحنية والعاطفة. بتمنى تكون هيك أنثى الحوت عملية أكتر، ما تضعف قدام العاطفة، تفكر بالعقل أكتر، تكون عقلانية أكتر، لا تخلي العاطفة تغلب على تفكيرها، لأنه في استغلال كتير لأنثى الحوت، بيلعبوا على العاطفة عندها، وهي عاطفتها اللي عم تقلل من تفكيرها، من قدرتها، من مسيرتها بالحياة. لازم تكون معطاءة أكتر، تكون جدية أكتر، تكون عملية أكتر، تقوي شخصيتها، تقوي قلبها، بتتجاوز كل الأمور. أما برج الحوت الرجل هو كمان من أكتر الرجال عاطفة، بحب العائلة، كمان بقدس الحياة، محب للخير، كلامه كتير بيبقى منطقي، قوي الشخصية، يظهر على طول بمظهر الحنون المتعاطف، بس بيزعل كتير وبيحط بقلبه. أنا بقوله أنت إنسان كتير معطاء، كتير خير، لا تخلي الزعل يأثر على نفسيتك، على قلبك، عم تعطيك طاقات سلبية، أحيانا عم تصير رجل عصبي، مع أنك إنسان معطاء جدا جدا، محب للحياة، تفكيره بغيره أكتر ما يفكر بحاله. أنثى الحوت ورجل الحوت العاطفة، الاثنين هن اللي عم تضعفهم بالحياة. أي تأثير عاطفي بيخلي تفكيرهم ما كتير سوي لقدام، لازم يفكروا أكتر بالأمور الجدية، ويخلوا العقل هو اللي يشتغل أكتر من العاطفة. أنا بنصحهم يبعدوا عن أكل اللحوم دسم، بنخاف عليهم لا سمح الله من أمراض الضغط والسكر. والسلامة للجميع، ولا برج الحوت الأنثى والذكر.